تفضل بالجلوس. تفضل بالجلوس. تفضل بالجلوس. تفضل. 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 هل أجد لديك بعض الشاي؟ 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 حالا. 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 سأعود لك حالا. سأعود لك حالا. سأعود لك حالا. أكبر، أعد الشاي يا أكبر. أعد الشاي يا أكبر. أعد الشاي يا أكبر. أعد الشاي. أعد الشاي. عارف، افتح يا عارف. افتح. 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 افتح يا عارف. افتح يا عارف. افتح يا عارف. افتح. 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 ماذا هناك؟ ماذا هناك؟ ماذا هناك؟ ماذا هناك؟ كل هذه الضجة ولم تستيقظ؟ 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 ضجة؟ عن أي ضجة تتكلمين؟ ضجة. عن أي ضجة تتكلمين؟ ضجة. عن أي ضجة تتكلمين؟ عن أي ضجة تتكلمين؟ يجب أن تغادر الغرفة على الفور. يجب أن تغادر الغرفة على الفور. يجب أن تغادر الغرفة. يجب أن تغادر الغرفة على الفور. على الفور. ماذا؟ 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 أغادر الغرفة على الفور. أغادر الغرفة على الفور. أغادر الغرفة على الفور. لماذا؟ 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 هناك نزيل جديد أريد أن أرتب له الغرفة. هناك نزيل جديد أريد أن أرتب له الغرفة. هناك نزيل جديد أريد أن أرتب له الغرفة. زهراء، عن أي غرفة تتحدثين؟ عن أي غرفة تتحدثين؟ عن أي غرفة تتحدثين؟ عن أي غرفة تتحدثين؟ هذه التي تنام فيها. هذه التي تنام فيها. هذه التي تنام فيها. وأنا ماذا عني؟ عارف. وأنا ماذا عني؟ وأنا ماذا عني؟ ماذا عني؟ إنك تضيع الوقت. عارف إنك تضيع الوقت. عارف إنك تضيع الوقت. إنك تضيع الوقت. هيا، يجب أن يدخلها وهي نظيفة مرتبة. هيا، يجب أن يدخلها وهي نظيفة ومرتبة. هيا، يجب أن يدخلها وهي نظيفة ومرتبة. اطمئن، سوف تنام معه. اطمئن. اطمئن، سوف تنام معه. اطمئن، سوف تنام معه. فهمت.
فهمت فهمت فهمت. ليست هناك غرفة خالية. ليست هناك غرفة خالية. ليست هناك غرفة خالية. أمرك. أمرك يا زهرة. أمرك. أمرك. أمرك يا زهراء. أمرك يا زهراء. تفضل بالجلوس. تفضل. هل أجد لديك بعض الشاي؟ حالا سأعود لك حالا. أعد الشاي يا أكبر. عارف، افتح يا عارف، افتح يا عارف. ماذا هناك؟ كل هذه الضجة ولم تستيقظ. ضجة؟ عن أي ضجة تتكلمين؟ يجب أن تغادر الغرفة على الفور. ماذا؟ أغادر الغرفة على الفور؟ لماذا؟ هناك نزيل جديد أريد أن أرتب له الغرفة. زهراء، عن أي غرفة تتحدثين؟ هذه التي تنام فيها. وأنا ماذا عني؟ عارف إنك تضيع الوقت. هيا، يجب أن يدخلها وهي نظيفة مرتبة. اطمئن، سوف تنام معه. فهمت. ليست هناك غرفة خالية. أمرك. أمرك يا زهرة.